أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. سبحان الله سبحان الله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. سبحان الله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله الله ما شاء الله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. آمين. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. آمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. صدق
صدق الله